باهي، عسلامتكم. السيونس هذه باش نقراو على سيندروم فاسكولير باش يصيروا في البولب. دونك وباش نحاولوا نخلقوا موديل باش نحاولوا نفهموا به علاش يصيروا لي سيندروم اللي هما في البولب هذوما. دونك باش نحاولوا نفهموا شنو هو موجود في البولب اللي هو ان فوا تصير فيها جلطه باش يتحشوا. دونك هذا هي البرانسيب نتاعنا. دونك باش نبداو بريفيزيون جينيرال على البولب اللي هو ان البولب متكونه من 3 بارتي، من الفوق للوطا اللي هما ميزوسيفال من الفوق، البون في الوسط، والميدولا اللوطا. دونك البولب باش تعمل في حياتها توا؟ البولب تعمل زوج حاجات. اول حاجه هي المنبع نتاع لي نير كرانيا. دونك لي نير كرانيا برشا منهم باش يخرجوني بالبولب، مي مش كلهم كيما باش نعرفوا بعد. دونك لي نير كرانيا بوا مهمه فيهم هو انهم هما يعملوا انيرفاسيون ابسيلاتيرال. اش معناتها ابسيلاتيرال؟ معناتها بار اكزومبل اذا كان عندك النير سيت اللي على اليمين باش ينرفي البارتي اليمين نتاع الراس. دونك ديما سون انيرفاسيون ساميموني ابسيلاتيرال معناتها من جهه النير. به الحاجه الثانيه اللي باش يعملوها البولب هو انه برشا كوابل باش يتعداو ابارتير من البولب هذيا. نعرفوا انه برشا كوابل اللي هما باش يهبطوا من المخ، دونك باش يوصل للبدن نتاعنا، والا العكس باش يخرجوا من البدن نتاعنا ويوصل المخ، لازمهم يتعداو بالمحطه نتاعهم اللي هي البولب. دونك في لي سيندروم فاسكولير الكوابل هذوما ينجموا يتحجوا كما باش نراهم بعد. بوان مهمة برشا هو أنه أغلبية، وقلت أغلبية مش الكل، الكوابل هذوما ينرفيو البدن دو فاسون كونترولاتيرال. بار اكزومبل عندنا الفيسو بيراميدال اللي هو الفيسو المشهور اللي يعطينا الموبيليتي، نجمو نتحركوا على خاطره. دونك الفيسو هذايا الفيسو اللي على اليمين باش ينرفي لي البارتي اللي على اليسار. دونك هي بوان مهمة برشا. علاش بوان مهمة برشا؟ على خاطر اون فيت في لي سيندروم فاسكولير اللي باش يصيروا لي في البولب باش نتحصلوا على حاجه اسمها سيندروم الترن. دونك الترن فيها كلمه الترناسيون. علاش كلمه الترناسيون؟ على خاطر اون فيت اللي باش يتحش في لي سيندروم فاسكولير بتاع البولب هما اول حاجه لي نير كرانيا. لي نير كرانيا باش يتحشوا وهوني باش يعطيونا ليزيون ابسيلاتيرال، ومن جهه اخرى باش يعطيونا ليزيون تاع الكوابل هذوما اللي هي باش تعطينا مشاكل كونترولاتيرال. وهذه جايه من الانرفاسيون اللي حكينا عليها توا. دونك لي نير كرانيا ينرفيو من جهتهم، دونك النير كرانيا اللي على اليمين ينرفيو البارتي اللي على اليمين، بورتون الكوابل اللي على اليمين باش ينرفيو البارتي اللي على اليسار. هذيك علاش نتحصلوا على سندروم التر. دونك باش نفهموا شنو باش يصير في دونك في الجلطات نتاع البولب لازمنا نفهموا شويه عن نورو اناتومي. وباش نبداو بالنورو اناتومي تاع لي فيسو لون. دونك لي فيسو هالكوابل هذوما اللي باش يتعداو اللي هما كيما باش نراو بعد باش يتحشوا في لي سيندروم فاسكولير. دونك اول فيسو نبداو به هو الفيسو سبينو تالاميك. دونك ديما لازمنا نستعملوا فاست الاسم. دونك لازمنا نفهموا الاسم خاطر يعطينا ديزانفورماسيون. دونك سبينو تالاميك جاي على خاطر يبدا من موال ابينيير سبينوم اللي هو بالانجلي دونك سبينوم، وباش يطلع فوق باش يوصل للتلاميذ، ومن التلاميذ باش يوصل للمخ. دونك كيما تراو بالضبط فين باش يجي في التلاميذ؟ في النويو لاتيرال نتاع التلاميذ. اي دايور الفيسو هذايا ديما باش نلقاوها اون لاتيرال كو سوا في الموال ايبينيير وكو سوا في لي بارتي الكل نتاع البولب راشيديان. دونك الفيسو هذايا باش يتمس في الجلطات اللي هما باش يصيروا لي في البارتي لاتيرال تاع البولب. هذه بارتي مهمه. هذه الحاجه الاولى. دونك الفيسو هذايا شنو يعمل في الدنيا؟ الفيسو هذايا باش يعطينا لينيرفاسيون نتاع التمبيراتور نتاع السخانه نتاع البروديه ونتاع الوجيعه. دونك نتاع هيكم لي فيسو اللي يهزونا الوجيعه. بون هذه الحاجه الاولى. دونك الفيسو اللي حكينا عليه توا سبينوتالاميك ديما يمشي معاه واحد خوه. دونك فما فيسو اخر اللي هو خوه اللي هو الفيسو ايبوتالاميك. الفيسو ايبوتالاميك في حاجه سبيسيال هو انه ليكسبسيون في اللي فيسو نتاعنا. دونك واحد من لي زيكسبسيون ان فيت. علاش اكسبسيون؟ على خاطر لينيرفاسيون نتاعو تصير ابسيلاتيرال. دونك معناتها الفيسو اللي على اليمين ينرفي البارتي اللي على اليمين. باش يعمل هو من اصله الفيسو ايبوتالاميك؟ دونك الفيسو ايبوتالاميك ان فيت يعطينا لينيرفاسيون سامباتيك نتاع الدم. دونك لينيرفاسيون سامباتيك اللي هي دونك لينيرفاسيون اوتونوم. دونك هذه هي الاناتومي نتاعو كيفاش. دونك كيما اسمه باش يبدا من الهيبوثالاموس، وكيما حكينا باش يهبط اون ابسيلاتيرال مش باش يتعدى ليني ميديان. دونك الفيستو هذايا باش يوصل لل تي 1.
دونك لي نويو نتاعو باش نلقاهم جايين يبداو من تي 1 حتى ال 2، ولكن احنا انتريسي بلي نويو اللي على الاول اسونسيلمون تي 1. ومن بعد باش يتعدى باش يطلع في الشن سامباتيك. الشن سامباتيك في الاناتومي حاجه لاصقه للموال ابينيير، واللي هي ينجم يطلع فيها باش يوصل غونغليون سميوه الغونغليون سيرفيكال سوبيريور، ومنها باش يتعدى باش يوصل للراس. دونك علاش نقراو على الشيء هذايا؟ دونك الفيسو ايبوتالاميك اللي معود انه هو ديما لاصق الفيسو سبينو تالاميك اللي قرينا عليه الساعه، هذايا الفيسو باش يعطينا انيرفاسيون سامباتيك. دونك شنو باش يصير ان فوا باش تحش لي انيرفاسيون سامباتيك من الوجه؟ دونك باش نتحصلوا على سندروم نسميوه سندروم دو كلود برنار هورنر. دونك سندروم هذا اش فيه؟ فيه بتوزيس، العين تطيح. علاش العين تطيح ان فوا تتحش لي النيرفاسيون سامباتيك؟ على خاطر تو سامبلومون السامباتيك هو اللي يحل عيني. اسونسيلمون كي تتفجع باش تحل عينيك ماكش باش تسكرهم، هذا اش يعملوا اون جينيرال العباد كي يتفجعوا. سيمبتوم اخر نلقاوه في السندروم دو كلود برنار هورنر هو الميوزيس. دونك لي بوبي يتسكروا. علاش؟ على خاطر الفيسو سامباتيك يعطينا ميدرياز. علاش ميدرياز؟ على خاطر كي تتفجع اون جينيرال عيونك يتحلوا، دونك عيونك كلهم يتحلوا، تحل عينيك هكايا وزاد لي بوبي نتاعك يوسعوا، اللي هي حاجه عاديه كي تخاف. السيمبتوم الثالث هو الانيدروز، هو معناتها انه الوجه ما عادش يعرق. علاش لو الوجه ما عادش يعرق؟ على خاطر هيكوما لي غلوند سودو ريبار انيرفي بالسامباتيك. دونك احنا كي نخافوا ولا كي نهربوا من كلب ولا حاجه اون جينيرال نبداو نعرقوا. دونك سي لوجيك ان فوا شي تحشت لي الفيسو سامباتيك ما عادش باش نعرق. واخر حاجه في السندروم هذايا هي الانوفتالمي اللي اسونسيلمون ما نعرفش علاش تصير. دونك اذا كانك انت تعرف جاوبني وقول لي ومرسي عليك. دونك هذا سندروم دو كلود برنار هورنر اللي نعاودو يصير كي يتحش الفيسو ايبوتالاميك، اللي مره اخرى نذكر انه هو ينرفي اون ابسيلاتيرال من جهه نتاع النويو نتاعو، ومره اخرى نذكر انه هو ديما لاصق بالفيسو دونك سبينو تالاميك اللي حكينا عليه الساعه، اللي هو باش يعطينا لينيرفاسيون تاع التمبيراتور تاع الوجيعه. دونك هذوما ديجا دو فيسو. الفيسو الجاي باش يعطينا حتى هو دونك فيسو تاع سونسيبيليتي، ولكن سونسيبيليتي حاجه اخرى اللي هي نسميوها لو بروبريوسيبسيون. شنو هي البروبريوسيبسيون؟ البروبريوسيبسيون هي دونك سونسيبيليتي تاع لي زارتيكولاسيون تاعنا. اش معناتها؟ معناتها انا كي انا نسكر عينيا ولا انت تسكر عينيك الطرفيه، تنجم تحس ببدنك فين، تنجم تحس بالصوابع نتاعك فين، نجم نحس بساقي فين. هذه هي البروبريوسيبسيون. البروبريوسيبسيون انك هذيك كيفاش تتخيل روحك اون 3 دي، تعرف البوزيسيون تاع لي زارتيكولاسيون تاعك تاع لي مسكل تاعك اون 3 دي حتى كي تسكر عينيك. دونك هذه هي البروبريوسيبسيون. دونك كيفاش انرفي؟ فما فيسو نسميوه دونك لي مينيسك ميديال. دونك لي مينيسك ميديال هذايا دونك باش يجينا من الموال. دونك الموال باش يجينا فيها سونسيبيليتي نتاع البروبريوسيبسيون هذوما اللي هما باش يجيونا من البدن. البدن لي زارتيكولاسيون فيهم دي ريسبتور باش يهزوا لي ديزانفورماسيون على وين هما في الطبيعه. دونك مثلا كي نهز مرفقي ولا فما ان بروبريوسيبتور اللي هو باش يوصل لي انفورماسيون انه البوزيسيون تاع الارتيكولاسيون تاعي طلعت. دونك البروبريوسيبسيون هذه باش توصل للموال ابيليير باش تطلع، ومن بعد كيما تراو باش تتعدى ليني ميديان كيما لي فيسو اغلبيه لي فيسو تاعنا. وإن فوا باش تكون في البول براسيديا باش تكون ديما اون كونترول لاتيرال باش تعملنا لي مينيسك ميديال. علاش سموه لي مينيسك ميديال حسب رايكم؟ على خاطر اون جينيرال ديما باش يجي اون بوزيسيون ميديال. دونك باش يجينا كيما تراو قريب برشا من ليني ميديان. دونك اسونسيلمون في الميدولا باش يكون ميديال، في البون باش يكون ميديال، ولكن في الميزونسيفال باش يحول البوزيسيون تاعو باش يمشي اون بوزيسيون لاتيرال. علاش يعمل هادوره هذه حسب رايكم؟ على خاطر لي مينيسك ميديال باش يمشي يركب في التالاموس، في النويو لاتيرال نتاع التالاموس. دونك باش يوصل للنويو لاتيرال نتاع التالاموس هو يبدا اون بوزيسيون ميديال، ولكن لازم يعمل هيك الدوره باش يوصل دونك للنويو لاتيرال نتاع التالاموس. دونك هذا هو دونك الفيسو دونك لي مينيسك ميديال. دونك كيما تراو اون فوا باش يتحش يعطينا اون ليزيون اللي هي كونترولاتيرال
ليزيون تاعنا. دونك اسونسيلمون باش نخسروا البروبريوسيبسيون اللي هي دونك الاحساس نتاع لي زارتيكولاسيون تاعنا. به دونك هذا البروبريوسيبسيون. كملنا من لا سونسيبيليتي باش نتعداو للموتريسيتي. دونك توا باش نقراو على الفيسو كورتيكو سبينال والا بلوتو تعرفوه بالفيسو بيراميدال اللي هو دونك ينرفينا الموتريسيتي نتاع الدم. دونك الفيسو هذايا يبدا من المخ باش يهبط باش ينرفيلي البارتي كونترولاتيرال نتاع الدم. الفيسو هذايا تو سامبلومون باش تلقاوه ديما ميديان، دونك ديما قريب ليني ميديان. دونك هذايا هو الفيسو كورتيكو سبينال. كما تعرفوا يعطيني موتريسيتي. دونك فما فيسو اخر اللي هو الفيسو دونك كورتيكو بولبار. كورتيكو بولبار علاش يسموه كورتيكو بولبار؟ خاطر يبدا من الكورتيكس سيريبرال ويوفى في البول براشيديان. هذوما هما لي فيسو اللي باش ينرفيولي دونك لي نويو تاع لي نيرف كرانيان. دونك لي نيرف كرانيان حتى هما يوصلهم انرفاسيون بالمخ اترافير الفيسو هذايا اللي هو الفيسو كورتيكو بولبار. دونك الفيسو كورتيكو بولبار سكي فيه سبيسيال انه الانرفاسيون تاعو اللي ابسيلاتيرال و كونترولاتيرال. بون مثلا اذا كان هنا عندي انويو مثلا نويو دروا نتاع النير دروا باش تلقاه انرفي من البارتي اليمين نتاع المخ واليسار نتاع المخ. اوكي دونك هذه حاجه مهمه. ليكسيبسيون القاعده هذه ان الكورتيكو بولبار انرفي بالابسيلاتيرال والكونترولاتيرال هو النير فاسيال. دونك النير فاسيال فيه دو نويو اللي على الفوق ينرفي البارتي الفوق نتاع الراس والنويو اللوطا ينرفي البارتي اللوطا اللي على الراس. فات النويو اللي هو من الفوق باش ينرفي لي البارتي الفوقانيه نتاع الراس اللي انرفي بال دونك اون ابسيلاتيرال و كونترولاتيرال. دونك كما تراو فما انرفاسيون ابسيلاتيرال فما انرفاسيون كونترولاتيرال. هذايا على عكس النويو اللي باش ينرفي لي البارتي اللوطا نتاع الوجه اللي هو انرفي جوست اون كونترولاتيرال جوست بالانفيسو اللي هو بيجيني من البارتي كونترولاتيرال نتاع المخ. هذايا باش يعطيني انه في الليزيون سونترال كو سوا نتاع المخ ولا كو سوا نتاع البولب عندي كان البارتي اللوطانيه نتاع الفاس باش تتحش لي. دونك الموتريسيتي نتاع الفاس اللوطانيه باش تتحش لي. بورتون البارتي الفوقانيه مش باش يصير فيها حتى شيء. دونك هذه هي الانرفاسيون. دونك الفيسو دونك كورتيكو بولبار اللي هو بوان واحد ديما زاده باش يكون لاصق الفيسو كورتيكو سبينال. دونك كورتيكو سبينال اسمه على جسمه كورتيكو سبينال باش يمشي للموال ايبينيير. بورتون كورتيكو بولبار اسمه على جسمه باش يبدا من الكورتكس باش يوصل للبولب. وكما قلنا زوز هذوما ديما باش يبداو اون بوزيسيون ميديال. دونك ديما باش يبداو لاصقين ليني ميديال.